الجانب الوحيد اللي يخلينا مطمئنين بهاي الحياة إنه رب العالمين يعرف ويشوف كل شيء، يعرف المكر والسوء اللي موجود بنوايا البعض، يعرف الروح والنية الطيبة، يعرف رغم أخطائنا وذنوبنا نحبه ونريد رحمته. فكرة وجود رب العالمين هو رب الرحمة والعطاء، هاي أجمل وأعظم فكرة بداخلنا. دائما وإحنا مبتعدين عن رب العالمين، من نغلط، من نضعف، من أحد يكسرنا، نلقاه هو قريب علينا. حتى هو يقول نحن أقرب إليك من حبل الوريد. هاي الآية تحسسك أنه كل الناس تخذلك، كل الناس تعوفك، أصدقائك، أهلك، أقاربك، عائلتك، وطنك، بس رب العالمين ما راح يعوفك أبد. هذا الشعور وهذا الإحساس والأمان الروحي اللي يحسسنا به رب العالمين يخليك تثق وتحس إنه هو راح ينصفك وينطيك أضعاف نيتك الطيبة وروحك النظيفة. الحمد لله والشكر.